هادشي كامل هي سيكيور سيستم. واش كاين شي سيستم اللي 100% سيغ وعلاش خصنا نسيكوريزيو على باز؟ اوكي زغيلي تبدا. لان هي بغيت نجاوب على هذه القضيه هذه باش نحط واحد التيداي اللي خص بنادم يكون عارفها. دابا ما نلقاوش جوج الناس في العالم ديال السيكوريتي ديال السايبر سيكوريتي ما كيتفقوش على انه ما كاين حتى سيستم سيكور. اوكي هذا ما غتلقاش نقاش بين جوج، ما غيجيش شي واحد يقول لك العكس ديال هذه. جو بونس با غتلقاي شي واحد يقول لك لا راه كاين واحد السيستم اللي سيكور. اوكي دابا الكيسيون الثانيه هي الا كان هذه هي القضيه انهم متفقين انه راه ما كاين حتى سيستم سيكور، علاش كنضيعوا الوقت ديالنا وكنسيكوريزيو لي سيستم؟ دابا هذا هو السؤال اللي خصو يطرحوه الناس، هو علاش غادي نسيكوريزيو ان سيستم حنا عارفين عمرنا نقدروا نسيكوريزيو ياك؟ انالوجي اللي نقدروا نديروها هي علاش غتسور الباب ديال الدار ديالك الا كان يجي واحد ويفرقعو ويدخل ويقدر ياخذ اللي بغا ياك؟ سي ميم انالوجي اللي غادي علاش كتسورت على الطوموبيله ديالك، علاش كتسد دير القفل البيكالا ديالك وما جاورا ديالك. انت كتحاول ان تخلي راسك unlikely التارجت فور someone. اوكي الا جا واحد ولقى 20 طوموبيله 5 محلولين و15 مسدودين ما غيمشيش يضيع الوقت ديالو هو في وحدين مسدودين اللي عارفهم سيكور. حاجه اخرى هو راه كاين اللي غيحل لينا هذوك الطوموبيلات اللي مسدودين ياك، ولكن الاكسبيرتيز اللي غيخصو باش يدير هذا الاخر غيكون عالي على واحد اللي غادي يحل الطوموبيله اللي ماشي سيكوريزي ما مقفوله ما والو. اوكي في الدومين ديال الانفورماتيك كاين عاوتاني واحد الحاجه اللي كنعرفوها بزاف سميتها سكريبت كيديز. سكريبت كيديز هما اللي شي وحدين اللي ماشي عندهم profound knowledge of security ديال السيستمز ياك، ما يقدروش يديروا very high sophisticated ولا complex attacks right، ولكن كيستعملوا دي سكريبت عاديين في الويب، كيكليكي عليهم كيسكاني لك لي باك كيدير دي تروك سامبل. هو واخا يقدر يكون ما كيعرفش الانفورماتيك ياك ويقدر اتاكيك. اذا انت ما درتيش هذاك ما درتيش واحد الريسك اسسمنت ديالك وحاولتي ديفوندي من هذا الشيء اللي يقدر اي واحد يديرو ياك، اللي اي سكريبت كيد يقدر يديرو، راه كتفتح راسك لواحد العالم كبير ديال الناس اللي ما غادي يديروا حتى ايفور باش ياخذوا الداتا ديالك ولا باش يديروا دامج للكامباني ديالك ولا البيزنس ديالك. سو هذا هو المين ثينك بالنسبه لي انا علاش كنحتاجوا نديروا السيكوريتي واخا حنا عارفين انه ما كاينش حتى سيستم 100% سيكور. En fait, en fait, il n'y a pas de système qui est sécurisé à 100%. ما كاينش واحد لو سيستيم اللي غادي نصاوبوه وغيكون سيكوريزي 100% ما عدا الا شديتي واحد لو سيرفور وقطعتي عليه الضوء ومطفي ما خدامش ما والو، ديك الساعه اون بو بارلي ونقدروا ندويو على هذا. ميم سي كندويو على لي كونسيبت تاع دي سيستيم اير جاب يعني ايزولي على انترنت وكذا، وقدوا انهم يديروا دي تكنيك باش انهم يديروا دي ليكسفيلتراسيون سوا اترافير دوك لي فراب تاع الكلافي. كتحط التليفون حدا ان كلافي كيديتيكتي دوك لي سون دوك لي فريكونس اللي كيتصيفطوا، كتقدر عاوتاني تريكوبيري دوك لي فوت دو فراب اللي دايرين سوا اترافير سكون ابل دي سايت شارير اتاك كيعتمد على لا تمبيراتور مثلا اللي كيفا ايميتر هذاك لو ديفايس وكذا. مي ما كايناش اون سيكوريتي 100% في واحد لو سيستيم دون فاسون جينيرال. دابا علاش داك لو بيزوان تاع لا سيكوريتي؟ ان فيت كاينين كي قال سي زرغيني كاينين بزاف تاع لي شوز. دونك لا سيكوريتي راه كنعتبروها بحال اون اسيورونس تاع اللي غادي نخلصوا عليها، غيتحط عليها واحد لو بودجي باش ملي توقع مثلا اون كريزه ولا يوقع واحد البريتش كنكونوا مستعدين لها. ان فيت كاينين دو بيزوان. كاين ان بيزوان اللي ريغلومونتير يعني ماشي لخاطرك، الدوله كتفرض عليك الا كنتي اون انفراستركتور كريتيك ولا عندك دي دوني اللي تاع دي يوتيليزاتور ايتترا ولا تتعامل دي ترانزاكسيون بانكار، بزز منك خاصك دير لوجي تاع لو سيستيم تاعك un nombre de fois par. Le deuxième en fait c'est même si مثلا
راه غادي يكون واحد لو هاكر اولا ميم سي غادي يكون واحد ليكسبير اللي غادي يقدر ياكسيدي لو سيستيم تاعك. En fait, tu dois implémenter le concept de la sécurité par couche. Ça veut dire que tu dois minimiser la probabilité qu'un واحد يجي accéder le système تاعك. كيفاش tu vas essayer de minimiser la probabilité غتحاول انك دير le maximum تاع les obstacles لهذاك le hacker. Ça veut dire quoi؟ يعني اول obstacle مثلا هادوك لي سكريبت كيجيز مثلا اللي يلاه كيخدم دي زوتي وكذا، وكاينين دي شوز اللي بانال اللي ما تيخصكش ديرهم، مثلا لو مود باس ما يكونش مثلا ان مود باس باغ ديفو اولا ادمين اولا هذا. دونك هنا كيكون اول اوبستاكل غتحيدو عليك. Après ديك الساعه au fur et à mesure كتزيد des couches de sécurité soit au niveau applicatif soit au niveau réseau soit aussi مثلا au niveau les ressources humaines اللي خدامين عندك etc. كل ما كتزيد في لي كوش كل ما c'est plus sûr et c'est plus sécurisé. تقدر تقول لي ان راه يقدر يكون شي واحد اللي فريمون اكسبير ويقدر ياكسيدي لك لو سيستيم تاعك. en fait هنا دابا ça dépend حتى على لا موتيفاسيون تاع داك لو حيت الا كان فريمون شي واحد كي اكسبير ما غاديش يتسوق لواحد لو سيت اللي يلاه تكريا اولا ان سيت بانال ماشي تاع شي غوفرنمون ولا كذا. وهنا بطبيعه الحال ملي غنلقاو واحد لو جروب تاع لي هاكر عندهم اون موتيفاسيون وعندهم واحد لا ديتيرميناسيون باش يبقاو في واحد لو سيستيم اللي غيكون واحد لو سيستيم كريتيك، من جهه اخرى حتى دوك الناس اللي شادين هذاك لو سيستيم كريتيك راه فاهمين هادشي، يعني يفون انفيستير بزاف تاع الفلوس باش انهم يبروتيجيو راسهم. دونك ان سيستيم بور ريزومي ان سيستيم سيكوريزي 100% ما كاينش. علاش ما كاينش؟ حيت اون فيت كل ما كيتزادوا دي تكنولوجي جداد كل ما كيبانوا دو نوفيل سيرفاس داتاك. علاش شي خصنا نسيكوريزي؟ en fait سامبلومون باش ما نطيحوش في مواقف اللي فريمون ندموا عليهم ابخي، سواء مثلا نتقاسوا بشي رانسوم وير لي فيشي تاعنا تكريبتاو خصنا نخلصوا فلوس باش نريكوبيروهم، سواء مثلا ليماج دو مارك تاع لونتربريز تقاس، سواء مثلا لي كونكورون او لي كليون ديالنا يهربوا منا. دونك كاينين بليزيور شوز اللي خصنا نديروهم باش نسيكوريزيو لو سيستيم تاعنا ونسيكوريزيو لي زاسيت تاعنا.